بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. عمر ما دافع الباب ولا منها الضلع صاب، بفدك هالتهمة تلغيها. حقيقة ولازم احكيها على الزهرة وبواكيها، حقيقة ولازم احكي. عمر ما دافع الباب ولا من هالضلع صاب، عمر ما دافع. ولا من هالضلع صاب، فدك هالتهمة تلغيها، فدك هالتهمة تلغيها. على الشيخ المفيد الناس معتمدة، على الشيخ المفيد الناس معتمدة، رواية باب والمسمار ما عنده. على الشيخ المفيد الناس معتمدة، رواية باب والمسمار ما عنده، وإذا قالوا نرد للطبرس وسنده، هم ينفي الخبر والأربالي شهده، هم ينفي الخبر والأربالي شهده. وابن الطقاقي وياهم هم الحل تبناهم، وراكم باكر حساب. عمر ما دافع، وراكم باكر حساب، وراكم باكر حساب. حقيقة ولازم احكيها على الزهرة وبو، حقيقة ولازم على عمر ما دافع الباب ولا من، عمر ما دافع الباب، فدك هالتهمة تلغيها، فدك هالتهمة تلغيها. للشيخ المفيد الناس معتمدة، رواية باب والمسمار ما عنده، وإذا قالوا نرد للطبرس وسنده، هم ينفي الخبر والإربالي شهده. وابن الطقاقي ويا هم الحل تبناهم، وراكم باكر حساب. عمر ما دافع، وراكم باكر حساب، وراكم باكر حساب. حقيقة ولازم احكيها. بارك الله. هي حقيقة. عمر ما دافع الباب، عمر ما دافع الباب، محسن ما سقط والقصة منفية، محسن ما سقط والقصة منفية، خطبة فدك بعد الباب مروية، جت يم قبر ابوها وفاطمة بنية، جت يم قبر ابوها وفاطمة بنية، موجودة الصحابة تشوف هالجية، موجودة الصحابة تشوف هال مشت الوالد الزهورة، عجب وبالضلوع مكسورة، مشت الوالد عجب وبالضلوع مكسورة، ما معقول الكسر طاب. عمر ما دافع الباب، ما معقول، ما معقول الكسر طاب. حقيقة ولازم احكيها على الزهرة، حقيقة ولازم. بارك الله. عمر ما دافع الباب ولا من هالضلع صاب، عمر فدك التهمة تلغيها. خادم مولاي. اي المحسن ما سقط والقصة منفية، خطبة فدك بعد الباب مروية، اجت يم قبر ابوها وفاطمة بنية، موجودة الصحابة تشوف هالجية، اي موجودة الصحابة تشوف هالجية، مشت الوالد الزورة عجب وبضلوع مكسورة، مشت عجب وبضلوع مكسورة، ما معقول الكسر طاب عمر ما دافع الباب، ما معقول الكسر طاب، حقيقة ولازم احكيها على الزهرة. عمر ما دافع الباب، فدك هالتهمة تلغيها، فدك هالتهمة تلغيها، كل راوي بكتابه ينفي هذا اليوم، عمر مو خاصم حيدر زوج ام كلثوم، كل راوي بكتابه ينفي هذا اليوم، عمر مو خاصم حيدر زوج ام كلثوم، يصح قاتل زوجته وعينه تاخذ نوم، صح قاتل زوجته وعينه تاخذ نوم، شلون تصير هايا والخبر مكتوم، شلون تصير هايا والخبر مكتوم، علي فلش مبانيها رواية مزور البيها، علي فلش رواية مزور البيه، بعد علي فلش مبانيها وما معروفة الأسباب، عمر ما دافع الباب، وما معروفة الأسباب، وما معروفة الأسباب، حقيقة ولازم أحكيها على الزهرة وبو، حقيقة ولازم أحكيها على الزهرة، عمر ما دافع الباب ولا من هالضلع صار، عمر ما دافع الباب، فدك هالتهمة يلغيها، فدك هالتهمة تلغيها، ما عندي هدف بس حاجي الحق ينقال، ما عندي هدف بس حاجي الحق ينقال، الاستاذ المحقق يشف بيها اشكال، الاستاذ المحقق يشف بيها اشكال، مساوئ ومحاسن تنذكر باقوال، مساوئ ومحاسن تنذكر باقوال، ضيم خلبوصه وبس العقل حلال.